في كندا اليوم، أكبر جالية أجنبية هي الجالية الهندية، أكثر من 1.8 مليون شخص. خدموا شركات، عندهم وزراء، عمداء مدن، وحتى جرايد خاصة بهم. ومن جهة أخرى، الجالية العربية بكل تنوعها أقل من مليون ومتفرقة، ما فيهاش نفس التنظيم ولا التأثير. الفرق: الهنود يهاجروا مجموعين، يساندوا بعضهم ويصوتوا بكثافة، أما احنا العرب كل واحد وحده، وكل جالية تقول أنا مش زي الآخرين. الدرس: ما يكفيش تهاجر، لازم تنظم، تخطط، وتخدم مع جماعتك. كندا مفتوحة، لكن اللي يعرف يلعبها هو اللي يربح. حاب تعرف أكثر عن الهجرة والحياة في كندا؟ دير abonner وخلينا نوصلوا الصوت العربي.